السلام عليكم البنات، أزول أزول، واش راكم؟ نتمنى تكونوا بخير والفيديو تاع لقاكم احسن الاحوال بصحة جيدة يا رب. فيديو جديد معايا كما راكم تشوفوا راح نشارك معكم الروتين، يعني بديته لكم العشية واكيد راح كملوا معكم غدوه من داك. وحاجه واحدة اخرى راح جاب واحد المشتركة على واحد الحاجة بزاف بزاف مهمة، وعلى بالي بزاف نساء راهم مهتمين بهذا الموضوع. sinon حبيباتي، اول حاجة شفتوها معايا بديت لكم la vidéo هنايا من البالكون. كنت هذاك النهار اللي رحنا للبحر خليت هذوك القش في البالكون حتى غدوه من داك الصباح باش خرجت هكذايا نغسلهم، لانه تعرفوا النهار اللي نروح انايا للبحر العشية كي ندخل ندوش لبناتي ندوش ليا ندير العشاء صافي، ما كانش كامل عندي الوقت. دائما انايا نخلي هذوك القش تاع البحر حتى غدوه من داك. هذه هي حبيباتي. خرجت هنايا للبالكون شللتهم، اول حاجة نحيت لهم كامل هذيك الرملة الكثيرة، ومن بعد رغودتهم هكذا شوية تاع test poudre كيما شفتوا معايا. واكيد غسلت هذاك السروال تاع الخدمة تاع راجلي، وتعرفوا انايا les maillots de bain تاع بناتي دائما دائما الرملة هي اللي تخسرهم ليا صافي. نحاول دائما نشللهم مليح مليح، نحي لهم au maximum هذيك الرملة باش ما يقعدليش باين في هادوك les maillots de bain. هذه هي حبيباتي. حاجة واحدة اخرى شاركتها معكم في هذا la vidéo هي القضيان تاع الشهر. شوفوا عندي شحال ما درتش يعني قضيان شهري مسقم، لانه وليت كل ما تخصني حاجة هكذايا نخرج الفريحه ولا العزازقه ولا اي بلاصة هكذايا نشري حاجة خصتني. mais بصح هاد الشهر شغل كمل لي كامل presque القضيان، ورحت la supérette l'Escale شريت هذاك lave-sol. امير دائما نشري هذاك الابيض ما نبدلوش، تاع l'eau de javel شريت تاع 5 لترات، sinon هذيك تاع لترا لقيتها في الطونوبيل طلعتها معايا. شريت بريل ايزيس دائما نشري القرعة الكبيرة. شريت جونسون هذاك شامبو تاع بناتي، كل ما نلقى stock تاعو نشري هكذايا ثلاثة ربع قرعات تاع شامبو. شريت زوج boîtes تاع طوماطيش، زوج paquets تاع سباغيتي، قرعه تاع الخل حطيتها هكذايا في ال sachet لانه كانت تقطر هكذايا. شريت ماتينا شوكولا تاع الحليب، شريت chocolat à tartiner اوبتيلا، وشريت هذيك تاع المرجان البيضة لانه الصيف تعرفوا نحب ندير هكذا بزاف صوالح، les crêpes، les gaufres، les pancakes، نحب هكذا نزين بها. شريت 4 كيلو تاع السكر، بواطه تاع مارغرين 500 غرام، خميره تاع الحلوة. شريت طعام 3 كيلو كما راكم تشوفوا. شريت رطل تاع الحميصه لانه كان عندي تاني رطل. شريت paquet تاع المقارون هدايا البنات بالذات سوزيمي، ما على باليش هاد الخطرة مع انه كان غالي وهاد la marque تعرفوها كامل، mais بصح طيبتو تعرفوا تعجن كامل. وانا ما طيبتوش بزاف، بالك تقولوا شغل طيبتو مده طويلة ولا هكذاك، وخرج لي معجن ماشي كامل مليح، كحل هذاك la pâte تاعو كحلة. l'essentiel انا ما نوليش نشري هذاك سوزيمي. شريت وفا هذاك papier essuie-tout، شريت كيلو تاع الملح، وشريت تاني العدس. هذه حبيباتي هذا هو يعني القضية. شوفوا الاساسيات هذا ما كان. خلصت في la supérette كما قلت لكم، زدت قرعه تاع زيت 5 لترات وقرعه تاع l'eau de javel ما صورتهاش برك معاكم. خلصت 1,200,000. Bien sûr مع هادو الفرامج. شريت هدايا فرماج تاع les sandwichs، هذا jamais يخطيني. شريت هدايا موتزاريلا، هذا بزاف مليح مخلط مع الشيدار، هذا خلصت واقيلا 83,000. المروج هدايا على ضمانتي بزاف مليح، لانه تحشت لي الخطرة اللي فاتت، قلت والله ما نزيد نولي لهذيك البلاصة نشري، لانه ماشي اول مرة صرات لي هكذاك وكنت نولي، mais بصح هذيك الخطرة اخر مرة. شريت تاني هذا ال morceau تاع موتزاريلا، هذا تاني بزاف مليح، خلصت وقيله 45,000. شرينا وحده تاع Président camembert وزوج boîtes تاع فرماج Tip Top، هدايا ما نبدلوش. وشريت هنايا la crème fraîche. انا دائما نشري هادوما الصغار باش نستعملوهم هكذا، ما نفتحهاش نخليها تخسر لي ولا ما على باليش واش يصرى لي هكذايا، نبطه ما نطيبهاش ولا ما نستعملهاش تخسر لي صافي. De préférence نشري هادوك les boîtes الصغار. كما قلت لكم كامل هاد القضية بالفرماج بالزيت ب l'eau de javel وكامل 1,200,000. خلصت 1,200,000 انيا ولا غير جاتني شوية غالية، ما على باليش علاش. L'essentiel على كل حال كلشي راهو غالي، mais بصح كيما راكم تشوفوا شغل شريت برك الاساسيات، ما شريتش حاجة يعني مقلشات ولا كيما يقولوا ثانويات. هذاك الفرماج بالك راهو غالي mais bon هذيك هي. هنايا جيت نستف هذاك القضيان حبيباتي. بالنسبة لل fromage bien sûr جمعتو الفريجيدير، حاجة باينة. l'eau de javel، الزيت حطيتو هكذا في بلايصهم، lave-sol هذاك ايزيس et tout حطيتهم كامل في المنظمات تاعهم. وجيت هنا جبت كامل هاد المنظمات تاع البلاستيك. شوفوا هاد المنظمات نحبهم، عزاز عليا، لانه شريتهم كي دخلت لداري، mais بصح دوكا شغل بديت نعيا منهم، على باليش علاش، مع انه ما مازالهم جدد كما راكم تشوفوا، يرفدوا ما ياخذوش l'espace هكذايا، شفافين بزاف ملاح، شغل الحالة تاعك تتنقى، القضية تاعك تستفيه ترتبيه ويبان لك. mais بصح انايا مؤخرا بديت نعيا منهم. l'essentiel انايا فرغت كامل هادوك الصوالح في les boîtes تاعهم، مسحتهم هكذايا من الفوق لانه من الداخل ما عنديش بزاف من اللي غسلتهم وما ماهمش موسخين. كي نشوف boîte هكذايا بالك موسخه ولا نغسلها، ماشي حاجة كبيرة. هذه هي حبيباتي، مسحتهم هكذايا من الفوق كما راكم تشوفوا، ونمسح برك هذاك الباب وين نحطهم. اكيد اني ما نشاركش معكم كلش نديرو، كما نقول لكم دائما ما كاينش كيفاش نصور لكم اي حاجة نديرها. شوفوا دوكا القضيان شحال خرجت لي، 1,200,000 normalement وشي حاجه، والله ما شفيت. هذه هي حبيباتي. بالنسبة ل l'imprimante حبيت نهضر لكم على هذا الموضوع حبيباتي، لانه وحده خلات لي commentaire وسقساتني، يعني قالت لي الى صح راهم يفسدوا هكذا في الصيف، لانه على حسب ما كتبت لي حابة تشري وحده وهذاك السيد قال له خطيكم. شوفي حبيبتي، l'imprimante اي وحده عندها هكذا دراري يقراو وما عندهاش هاد l'imprimante ما دارت والو. هذه هي بزاف مليحه، بزاف مهمه، وبزاف تستعمليها تستخدميها في الدار. وهذيك القضية تاع تفسد في الصيف ما كاينش كامل منها. شوفي انايا هادوما الاوراق، هادوما les sujets، تمارين، les textes هكذايا، imprimيتهم وقيله البارح. هذه هي صافي، انا حتى في الصيف نستعملها. وباش يقولوا لك تفسد في الصيف ما كانش كامل منها. شوفي واش يقصدوا لك، لانه الطابعه هكذا ولا l'imprimante ماشي مليح تقعد هكذا مده طويلة ما تستعمليهاش ولا ما تimpriميش الاوراق. هذا واش قصد لك، بالك هو هذاك السيد شغل ما فهمكش مليح. شوفي انا حتى وراني في الصيف شغل ضروري ما نimprimer هكذا des feuilles باش n'éviter ال problème، تصرى لي كاش problème ولا هذاك l'encre تاعها شغل ينشف. هذا ما كان، sinon ما تخسر ما حتى حاجه، لانه انا عندي J3410 بزاف مليحه، تخدم بالويفي ولا بالكابل كيما حبيتي. كيما راكي تشوفي في هاد الالوان الاساسية وفيها الحبر الاسود. هادوما علب هكذايا تشريهم ومن بعد تعمريهم، ماشي des recharges ولا، فهمتي؟ لانه هذاك l'encre ماشي مليح. هذوك الطباعات اللي عندهم système تاع l'encre، انا نقول لك من هنايا خطيك، لانه فيهم بزاف مشاكل ويصراو بزاف، يعني قعدوا هكذايا en panne. sinon هاد الطابعه بالذات اللي راكي تشوفي فيها Canon J3410، تشري هكذايا قراعي تاع الحبر كيما قلت لك تعمريهم. هذه هي، هاد النوعية بزاف مليحه، ناجحه، تنفعك بزاف حبيبتي كما قلت لك، لانه الدراري في كامل المستويات شغل يحتاجوها بزاف. ديري لهم هكذايا مواضيع، des sujets، يديروا المشاريع تاعهم هكذايا، les exposés تاعهم في الدار، ماشي حتى déplacer لل cybercafé. وثاني هاد الطابعه حبيباتي كما وريت لكم عندها الفوتوكوبي، صافي حاجة تنفعك في كل حاجة هكذايا تنفع. sinon حبيباتي هذاك المشكل اللي راكي خايفة منه انه تتخسر في الصيف ما كانش كامل منها. ما عليك غير تimprimer وتستعمليها في الصيف، شغل ما تخليهاش مده طويله. انايا نخليها maximum 15 يوم ومن بعد انايا نimprimer. انايا اصلا نستعملها بزاف ونفعتني كما قلت لك، حتى وراني في الصيف ندير البنات هكذايا des sujets يقراو بهم هكذايا، لانه نهار راهو طويل. صافي ما تخميش كامل. احسن استثمار واحسن حاجة تشريها لولادك هي الطابعه ولا l'imprimante. وانايا نوصيك بهاد la marque اللي راهي عندي، لانه انايا باش شريتها حتى حوستو حوستو سقسيت وسقسيت باش شريتها، والحمد لله ما ندمتش عليها كامل كامل، jamais ندم عليها. sinon الاستعمال تاعها بزاف ساهل، كاين des boutons ما touchيهمش كامل من اول نهار هكذا كي réglerها لك هذاك السيد. هذا ال plus كي شغل ديري عدد الاوراق شحال، يعني فوتوكوبي اللي راكي حابه، هذيك راهي باينة تشعليها وتطفيها. sinon هادوك les boutons الاخرين كامل ما تستعمليهمش حبيباتي، خاطره في شحال. هذه هي حبيباتي. وانايا من النهار اللي شريتها هادوك الالوان ولا هذاك الحبر jamais كمل لي دوكا شغل يشد لكم. وانايا لو كان تشوفوا شحال نستعملها وشحال من sujet ن imprimer هم، والله ما تامنوني يا البنات. راني في الصيف، وكيما البارح كيما قلت لكم imprimé ت 50 sujets. صافي ما تخافيش كامل وما راكيش في ندامه، راكي رابحه بها. والله كيما قلت لك، اي وحده راهي تشوف فيا في عندها الدراري هكذا يقراو، ما عليك غير بهاد الطابعه، تنفعك تنفعك وما تندميش عليها. هذه هي حبيباتي، هذا هو الفيديو تاع اليوم. اللي لحقت معايا لهنا ما تبخلش عليا ب like و commentaire شباب، كما نقول لكم دائما دائما. ما بقى لي غنقول لكم تهلاو كامل في رواحتكم، في كامل الناس اللي عزاز عليكم. تلاقاو ان شاء الله فيديو واحد اخر. سلام.